بوخو الكل. احكي لها مرتي من اللي بدات وهي توزع تقول شيء. اجا مدام. Ah mais incroyable, tout le monde a le sourire, tout le monde chante, tout le monde danse, je connaissais pas les chanteurs. شتيح شطحت ولا شخت اغزر العرق. والله الحفلة طيارة طيارة عالمية. فوزي ابدع. انا قبل ملا فوزي بن قمره وملا سمير لوسيف. قرجومه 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 متعونا شيخ ما شاء الله، احلى ناس وسلام من السودان يا حلوين. من السودان يا احلى سوداني. الليلة سهرية جو كبير. نحب نقدم السهرية الحقيقة، لكن رواد مهرجان قرطاج ديما تسمع الصوت اللي يتقدم في السهريات. نحكيو على مالك وزين كفاية اللي مش تسمع صوته توا. مالك تعطيني كلمتين غادي، وينك مالك؟ جمهور قرطاج اهلا وسهلا، لكن اليوم مش هنشوفه. اجا مالك وحده يا سي سامي. هيا مالك. كلنا تسمع صوتك سيدي، عندك السهرية قبل السهرية. مساء الخير، عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في سهرة سينمائية لينا بالتنظيم تاع أغنية الشورى الثقافية. ربي يهديك. كنت على روحي الدنيا يعني خويا شعبتني. en tout cas فرحانين برشا تكونوا بحذانا الليلة. الليلة باش نرجعوا للفوتو، باش نرجعوا للجو، للبوخ، المزود، ريحة البخور، الدنجري، التزغريت. وينهم رجالنا من الشمال؟ يا محسن اسلام! سهرية طيارة على الآخر. سمير وسيف عمل لنا جو، فوزي بن قمرة، إن شاء الله ديما هكا تونس. إن شاء الله. ما تحسش هكا متوحشين هكا جو التونسي؟ أي متوحشين برشا جو التونسي، أما مازال عندنا لطفي بوشنيخ إن شاء الله نجيو ونعملوا جو، إن شاء الله ديما حفالي. أنت وشكون جيت؟ أنا وصحابي جينا. عملتوا جو ولا؟ عملنا جو على الآخر. عملت جو ولا؟ 100 100 ما شاء الله. شنو وراي؟ من ليبيا. بسم الله ما شاء الله. وتحب سمير لوسيف وفوزي بن قمرة؟ مزوز ايه. وربي يونسكم والحفله بسم الله ما شاء الله. انا هي الغنية اللي تفاعلت معاها؟ والله كلهم الاغاني حلوة الحق. اكثر غنية؟ نجيبك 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 نجيبك. جيت على خاطر سمير لوسيف، نحبه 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 ياسر. فوزي بن قمرة. حتى فوزي بن قمرة زاد باهي وبدع وفنان قديم وان شاء الله تونس ديما بخير. بالنسبة لسمير لوسيف انا هي اكثر غنية تفاعلت معاها؟ يوميمتي الغالية. فوزي بن قمرة. فوزي بن قمرة جوابك ولا ايه؟ فيوت. انت وشكون جيت؟ جيت انا وكنت خويا ولد خويا. اما شوية توجعت خاطر انا امي مازالت كي توفيت. الله يرحمها وينعمها. يبارك لك. donc اكثر اغنية تفاعلت معاها هي ميمتي الغالية. ميمتي الغالية. وامي اكثر اغنية شطحت عليها؟ فساري شخت عليها. نجيبك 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 يا المسراره. والكل محلوين، الكل بصراحة سهريه روعه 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 روعه، يعطيهم الصحة فوزي وسمير وحده، سمير بصراحة وحده. برجولية من أحلى سهرية هذه في تونس، هذه برجولية بصراحة. شنو علاقة التونسي بالربوخ؟ يا ودي الربوخ والكل، احكي لها مرتي من اللي بدات وهي توزع تقول شيء. إجا مدام. نعم. والله شنو رأيك في سهرة اليوم؟ صلي على النبي عليه، ما شاء الله عليه، وحده سمير برجولية وحده، حتى فوزي حتى فوزي زاد ما شاء الله والله. الله غالب. شطحة المدام ولا؟ يا مصلي على النبي من اللي بدات حسيلو حتى لنا. الشعب يحب يتفرج الدنيا والربوخ والشيخات. عملت جو اليوم ولا ايه؟ شخنا والله شخنا. هذا انا ولد الربوخ، ولد الحومه العربي، ولد الربط، ولد الحلفاوين وفوزي ولد حومتي. شخنا تحفونا، عملنا جو محلاها سهريه باهيه، تحفونا عملنا جو مش normal. تعبت من الشتيح ولا ايه؟ مش شتيح بالعمل شعري ولا يوم كنت بالعرق. اللهم صل على النبي. اليوم حفلة حلوة 50-50 الزوز 50-50. شكون عجبك اكثر؟ زوز 50-50. يعني اكثر اغنية تفاعلتوا معاها؟ حوتي اللي ما نجمش اعطي باب سويقه وجبل الاحمر ما نجمش. تعدى جو محلاه يهبل على الاخر، يعطيهم الصحة سمير الوصيفه وزي بن قمره عملوا جو ما شاء الله، وان شاء الله يعاودوا هنا كل عام هكا نجيو بقدره ربي. Ah bah désolé, moi je vais parler en français, c'est une ambiance incroyable. Quelle sont l'ambiance en Tunisie? Ah mais incroyable, tout le monde a le sourire, tout le monde chante, tout le monde danse, je connaissais pas les chanteurs. Désolée pour eux, mais alors j'ai appris à les connaître, c'est génial. Top. C'est un duo qu'on a attendu pour longtemps. سمير معناها جاو من فوزي بن قمره، جاو من les générations القدام. Les chansons depuis 30 ans et les trois générations ils sont là et ils ont appris les paroles de le son. C'est un duo très exceptionnel. نتمنى لهم النجاح وان شاء الله يعملوا. يعني احسن اغنية تفاعلت معاها؟ الحقيقة الكلهم باهين، الكلهم باهين. يما العزوبيه عذاب. رغنا قلوبنا مشتيح بالضبط، والعودة المدرسية اليوم هما وكفرتهم وتفردنا نحن، ان شاء الله جو. وين المدام؟ المدام شاده ال bébé. ان شاء الله نجيبها في بوشناق. ان شاء الله. عملتوا جو المهم اليوم؟ جو حلو ياسر، وان شاء الله ديما هكا فرحانين ويبعد علينا كورونا والوباء وكل شيء. Zero. وخوها. هنا عمرهم كل في المهرجانات هذيا. الفنانين في العالم الكل، جورج وسوف، وليد توفيق، اي فنان كي يجي لهنا يقولوا وينو محرز ابو العيون. ربي يحب اسمع تصفيقه كبيرة. هذه الحقيقة لفته كريمة، يعطيكم الف صحة. زميلي مال الهماني نقيب المهن الموسيقية هو اللي جاب البوكيه. مرة اخرى تصفيقه كبيرة على محرز ابو العيون. يعطيكم الف صحة. بدأنا في التكريم ونحن المنظم هي الإدارية الشؤون الثقافية، بربي رئيس الإدارية منهم تفضل سيدي، والكاتب العام يتفضل بحذايا. تفضل سيدي رئيس الإدارية. المنظمين هلا يا مرحبا. لا نمشي قاع التكريم، هذم الفنانين محبوبين تونس والجو الكبير اللي كنت نسمع فيه من الجمهور. هذا تكريم سمير يوسف وين فوزي؟ فوزي بن قمرة. صار الغلطة. أول حاجة نحب نقول لكم مرحبا بكم وحدانا ليلة. صار الغلطة ضيفة. شايف قلت لنا تصفيقة كبيرة على أحلى جمهور وحدة تونس. احنا كي نقولوا أكبر السهريات في تونس، أكثر سهريات ناجحة، كي نقولوا فما اسم واحد لازم الناس كل يسمعوا فيه، اسمه فرقة رياض بودينار. وين رياض بودينار؟ إذا كان رياض بودينار نظم حاجة لازم تكون نجاح باهر، à l'échelle nationale ولا internationale. لكن اليوم باش نشوفوا وين رياض بودينار؟ لأول مرة باش يخرج للجمهور. أقوى حماس للموسيقى قوية. هذا التكريم انت مش انا جديدك انت. سهرية رائعة على الآخر، يعطيهم الصحة وعملنا جو شيخنا، ويعطيه الصحة سمير ويعطيه الصحة فوزي. شنو علاقة التونسي بالربوخ؟ عيشته ربوخ، عيشته ربوخ. أنا واحدة من الناس ما نمشي لحتى فنان كان للربوخ. الدنيا وربوخ، الدنيا وربوخ والشتيح. شطحت ولا؟ شخت، أغزر العرق. ولا سهريه محلاها محلاها، استمتعنا برشا وشطحنا، surtout شطحنا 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 شطحنا. كهو انا واحدة من الناس ما حضرتش في كارتاج، ما جا واتيتش الفرصة باش نحضر المهرجان. هاوكا اليوم جات l'occasion باش في حفلة مزيانه على الاخر انت. والله محلاها بالحق، سمير لوسيف وفوزي بن قمره، déjà بقيت نستنى في الغنية هذه الدنيا بخوت. والله الحفلة طيارة طيارة عالمية. فوزي ابدع، انا قبل سمير ابدع. اسمع الزوز يهبلوا ظروف المباشر. حضرت على فوزي جا 10 سنين تالي النابل روعه، اما تو احلى واحلى نودي الشعبي وحده والله، ومحلانا احنا التوانسة بصراحة، جينا كبار وصغار امي اجيال نشوف فيكم ما شاء الله. لا برافو، يعطيه الصحة. عديت سهريه مش normal، تحفونا تحفونا، شيخنا شطحنا، نحينا ال stress الخدمة stress الدار، يعطيه الصحة سمير. فرغت قلبك اليوم؟ فرغت قلبي كما حبيت، يعطيه الصحة سمير فوزي. سهريه طيارة على الاخر على الاخر على الاخر، تفرجت انا ومرتي وبنتي ويعطيهم الصحة. شطحتوا ولا؟ شطحنا برشا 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 على الاخر. سهرية تهبل، عجبتنا، عملنا جو، شطحنا من اللي دخلنا واحنا واقفين نشطحوا حتى اللي نخرجنا. عشاق المزود انتوما ولا؟ نموتوا على المزود. والله العظيم احنا كبرنا مع فوزي بن قمره وسمير لوسيف، بصراحة فوزي مازالت الرشاقه وتبارك الله عليها. ما شاء الله والله. ربي يبارك فيه. انا شيخت برشا الحقيقة. عملت جو؟ اي. انت وشكون جيت؟ انا اني الغنايه اللي شطحت عليها؟ الكلهم شطحت عليهم شوي. فرغت قلبك في الشطيحه؟ اي. اي. غني لي شوية. ليه مش نغني عادك كلام. اشطح مالا. ملا فوزي بن قمره وملا سمير لوسيف برجولية، حاجة غريبة. فوزي مش normal والله غير عادي. اليوم سهريه طيارة على الاخر، ان شاء الله ديما يتعاودوا حاجات كيما هذوما في تونس. حفلة مزيانه، ان شاء الله تونس ديما فرحانة هكا. عدينا عشويه وسهريه خارقة للعادة. تبارك الله سهريه impeccable بالنسبة لسمير لوسيف ابدع، وزاد الاخر تبارك الله بعد 20 سنة ولا 28 سنة، عبارة البارح عبارة ما غابش 20 سنة ولا 28 سنة تبارك الله. سمير جيت على خاطر سمير ولا لا؟ سمير yes. اهلا بيك، ça va لاباس؟ سهرات حلوة برشا برشا برشا، وحتى التنظيم حلو برشا وكل شيء. سهره شطحت من اللي بدات السهريه اللي وفات. الله غالب فوزي راهو. سهريه طيارة برشا قسما بالله، مستحقينها برشا والجو عالمي. مش عندك هكا ما شطحتش وما حضرتش جو مزود هكا؟ والله الواحد عنده برشا ولا محالة، خدمة دار خدمة فهمني هكا. على الاقل انا والله جيت بالذمه اليوم باش الواحد يبدل شوية جو هكا، يشطح يبدل. شطحتوا ولا مسيو؟ لا شطحنا والله منا جو والله. لا والله سهرين من اللي بدات السهريه اللي وفات. لا سهريه تحفونا يعطيهم الصحة. شكون تفاعلتوا؟ عالمية. مع شكون تفاعلتوا اكثر؟ والله زوز باهين، والله زوز باهين. من بعد فوزي بن قمره، فوزي بن قمره حفلها في الاخر بالكل. تونس رجعت بفوزي بن قمره اليوم، تونس رجعت من الاخر. بارك الله على سمير لوسيف وفوزي معلم معلمية الزوز ولا دربك. بارك الله عليهم الزوز ورجعوا اليوم بالكدا بالكدا بالكدا. رجعتوا جو ولا؟ تالي رجعونا 20 سنة لتالي، بارك الله عليهم الزوز. محلاهم تبارك الله عليهم الزوز، عملوا لنا جو مش normal. فوزي لا بعده ولا قبله. فوزي ولا سمير؟ والله الاثنين الحقيقة. الاثنين محلاهم. انا نمدوجي نفرد على قلبي. اسمع، سهريه عالمية والشعب محلاه و on est bien، ونحن نقول لكم وانتم ما تقولوا لناش، ورمي الحبل ورا جبل. اسمع، لو كانت العجلات مربعه لما استطعنا حمل البيض الى السوق. on est bien، الشعب يرقص يرقص يرقص. احلى سهريه، هاكم تسمعوا في صوتي. الزوز باهين، تبارك الله تبارك الله عليك. ربي يبقي ستر علينا تونس الكل، وتحية لصاحبي الرمضه. ويا من سير حلوة محلاها، اما خسارة ما شطحوش الزوز. شطح شوية سمير. مش برشا. فوزي هذاك ما شطحش. مش برشا، سمير لوسيف ما شطحش بالكل، سهريه تفتق الحقيقة، اما شطيح ما شطحوش، عادي عاد فيش. هو سهريه حلوة، زوز من احسن الاصوات اللي عندنا. سمير لوسيف عنده وهر وعنده نبره نتاع مجهود، يحرك. عنده سمير عنده النبرة نتاع بوزود، هما زوز فنانين كبار، كل واحد مجهود، اما سمير عنده يضرب الاذن، حتى فوزي راهو، حتى فوزي شيء، اما تبارك الله عليهم الزوز اليوم، اما انا اللي عجبني سمير الوصيف. والله اللهم صل على النبي. انا متعني وشيخني وفرهدني، انا نتمتع باه، انا نتمتع ونحب نسمع الفن الشعبي باه، نحب نسمع باه، تفضل هاي تفضل هاي، نحب نتمتع الفن الشعبي الاصيل. هذا الفن الشعبي الاصيل. سمير لوسيف اسطور، سامحني، اما سمير لوسيف اسطورة المزود التونسي معروفة. سمير لوسيف عمل برشا جو ويعطيه الصحة وشيخنا ومتعنا برشا ويعطيه الصحة وبرافو برافو سمير. ريتو كيفاش قرجومه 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 قرجومه. ما شاء الله ما شاء الله. نكتة نكتة نكتة. سامحني نحكي على فوزي بن قمره. فوزي بن قمره بطبيعته فوزي بن قمره اسطورة الشعب التونسي، اما سمير لوسيف يبقى ديما اسطورة الشعب التونسي، واحلى مزود واحلى دربكيه واحلى مهرجان كرتاج برجولية. سمير لوسيف عمل برشا جو والعرق هبط والمريول تعبى، وبرافو سمير لوسيف. سمير لوسيف خصيصا شيخونا متعونا بصراحة. الشعب التونسي المزود والدربوكه ولاد حومه الشعبية واحلى رواد واحلى سيدي عمر واحلى كرتاج واحلى ولاد تونس صاحبي بصراحة، ونحبكم بصراحة. متعونا اليوم شيخونا vraiment، bravo bravo سمير فوزي يعطيهم الصحة، متعونا شيخونا ما شاء الله. احلى ناس وسلام من السودان يا حلوين. من السودان يا احلى سوداني. من السودان. برافو الكل شيخونا الزوز، برافو برافو برافو. احلى سمير لوصيف. احلى سلام من السودان، من الخرطوم، من جوا. ونحبك يا قيس سعيد، حبيبنا يا قيس سعيد. انا نجيت سمير لوصيف صاحبي. احلى سمير لوصيف واحلى فوزي بن قمر صاحبي، احلى سيدي عمر مدام، واحلى سمير لوصيف. سهرية في تونس ما فيهاش سمير، سهرية في تونس ما فيهاش سمير لوصيف، ما فيهاش سمير لوصيف. بالنسبة لليلة كانت تحب رقص normal فوزي بن قمرة. تفاعل نجاد باش تعمل défoulement. بالنسبة للناس اللي عملت défoulement بالحق راهي عملتهم على سمير لوصيف، ويبقى ديما سمير لوصيف point à la ligne. يبقى سمير لوصيف باش العباد ما تغشش، ومن بعد يهبطوا الاخرين على الاقل يحل السهر. شنو رايك اليوم؟ سهريه محلاها على الاخر، سهريه مهبوله بالرسمي محلاها على الاخر. يعيشك سمير لوصيف وفوزي بن قمره بالرسمي اللي يعرقوني معناها. الجو اللي على الاخر بالرسمي، مش مغرومه بالمزود جملة. عملنا جو على الغيده، عملت جو هكا هو. يعطيكم الصحة. spectacle اليوم طيارة برشا، انا حضرت في اقوى des spectacles في العالم، اما يقعد المزود التونسي اقوى مزود في الاقوى musique في العالم، اقوى musique في العالم الكل هي la musique tunisienne اللي هي المزود.